جايب لكم كده كام نصيحة وكام حاجة احنا هنعملها مع بعض في شهر رمضان هتخلينا نستفيد من الشهر الكريم ده في ان احنا نطور مستوانا بشكل كبير في مجال الجرافيك. يلا بينا نبدأ الحلقة. ازيكم عاملين ايه؟ بمناسبة قرب شهر رمضان جت في دماغي شوية حاجات كده او نصايح ممكن اقولها لكم نقدر نستفيد بالنصايح دي او ان احنا ننفذها في الشهر الكريم ده ان شاء الله باذن الله يعود علينا وعليكم بالخير. النصايح دي انا فعلا نفذتها في بداية دخول المجال وفرقت معايا بشكل كبير جدا، وقليل قوي لما تلاقي حد مركز على النوع ده من النصايح. وكمان المميز ان احنا ممكن نشارك الموضوع ده مع بعض خلال شهر رمضان ان شاء الله باذن الله. وخلينا نبدأ مع بعض باول نصيحة، وهي نصيحة مهمة جدا ومرتبطة بشهر رمضان او بتفصيلة من تفاصيل شهر رمضان اللي هي تعتبر تفصيلة رئيسية يعني، وهي الصوم. احنا في شهر رمضان بنصوم، عايزين زي ما هنصوم في شهر رمضان عن الاكل والشرب، عايزين نصوم في المجال بتاعنا عن الشكوى وعن هلك طاقتنا بحاجات بسيطة وممكن في النهاية تكون النتائج او فروق النتائج بتاعتها مش مؤثرة. زي ان احنا مثلا مش عارفين ومحتارين قوي ان احنا نشتغل على انهي اصدار من البرامج. دي بالنسبة لك في الأول وفي الآخر مش هتبقى مشكلة كبيرة أو عويصة، هتبقى مثلا حاسس إن الشاشة بتاعتي مش عارضة الألوان بأحسن جودة، حاسس إن الجهاز بتاعي مش أقوى إمكانيات، حاسس إن أنا مش هينفع أبدأ دلوقتي غير لما أخد كورس جرافيك في كل البرامج مع بعض، حاسس إن أنا لازم أبدأ في البرنامج ده الأول قبل ما أبدأ في البرنامج ده. كل دي عقبات احنا بنكون عاملينها لنفسنا او المخ بيبقى بيعرضها عليك عشان خاطر انت تسوف وبتريحه. كل ما انت بتفكر في الحاجات دي بتخليك تأجل حاجات اهم واهم. يعني انت لو بدأت في المسموح ليك وما بدأت تقلل من العقبات اللي انت حاططها لنفسك هتلاقي ان انت الانتاج بتاعك عالي. ودايما انا بحترم جدا الديزاينر اللي ما بيتكلمش كتير. وفر الدوبامين بتاعك او دفعات الدوبامين بتاعك في الشغل ان انت تطلع نتائج. يعني حاول ما تتكلمش على قد ما تنفذ. دي حاجة انا شايف ان احنا ممكن نحاول نبتدي نبقى كده في شهر رمضان ان شاء الله بإذن الله. ممكن يساعدنا على الموضوع ده ان انت تعمل في صمت. يعني دي حاجة انا بحترمها جدا، وهتلاقي اي حد بيعمل في صمت وبينفذ اكثر ما بيتكلم هتلاقي دايما نتائجه افضل واحسن 100 مرة من اي حد مالي السي في بتاعه وهو اصلا مهاراته ضعيفة، على طول بيشتكي وما بيدورش على الحلول للحاجات اللي هو بيشتكي منها. فانا عايزكم كده تاخدوا معايا دفعة خلال شهر رمضان ان احنا نكون ايجابيين بشكل اكبر. والموضوع ده مش عليكم بس، الموضوع ده عليكم وعليا. فان شاء الله باذن الله نحاول يكون الشهر ده بداية لينا في ان احنا نحاول ننفذ اكتر ما نتكلم ونحل اكتر ما نشتكي. فدي حاجات انا عارف ان هي بتكون مؤثرة كتير على الناس وهي داخلة مجال الجرافيك او داخلة اي مجال تاني. تاني نصيحة وهنصحها لك برضو خلال شهر رمضان ان انت تبدأ تنفذها، والنصيحة دي انا مش عارف اقول لكم هي قد ايه فرقت معايا، خصوصا وانا بعمل انترفيو او بعمل مقابلات عمل، ان انا كنت ببقى عامل تحديات ما بيني وما بين نفسي قبل ما حد يفرض عليا التحديات دي. يعني انا مثلا بفرض على نفسي ان انا اعمل ديزاين معين خلال وقت معين من غير ما حد يفرض عليا الموضوع ده، بمزاجي. يعني انا اللي ببقى عايز اعمل كده. فانا مثلا اقول مثلا انا هقص الصورة دي بأداة البين تول خلال دقيقة، انا هقصها خلال دقيقتين، انا هحدد لنفسي وقت معين هكون عملت فيه 3 تصميمات. فالحاجات دي كلها بتكون مؤثرة عليك لما تيجي تخش في اختبارات حقيقية. يعني لما تيجي مثلا تروح شركة ويقول لك مثلا طب خد اعمل الديزاين ده خليني اشوف مستواك، فانت فعلا كنت عامل الاختبارات دي لنفسك قبل كده، فهو بالنسبة لك بقى حاجة عادية. فان انت تكون عندك تحديات نفسية او ما بينك وما بين نفسك ده بيساعدك جدا لما تيجي تخش في تحديات حقيقية، فبتكون قوي في المنافسة لان انت فعلا بتكون متدرب او مدرب نفسك على التحديات. فيا ريت يا جماعة نهتم بالموضوع ده جدا، لان هو بصراحة انا شايف ان هو فرق معايا كتير، وشايف ان هو فرق مع الناس اللي انا كنت بدربهم وهم عندهم الصفة دي او السمة دي ان هم بيتحدوا نفسهم. فده موضوع بيخلي الناس تتطور بسرعة لان هي بيكون عندها حاكم نفسي غير الحاكم اللي بره. فلو مفيش حد بره مأيدني انا مأيد نفسي،
ان انا لازم انجز، لازم اخلص، لازم انفذ، فحاطط لنفسي تحدي في كل حاجة، والتحدي ده ممكن اخسر فيه ما بيني وما بين نفسي. فده بيكون عامل مؤثر جدا في حتة التدريب والممارسة للمجال بتاعنا. وتالت نصيحة معانا بقى، ودي النصيحة الأعظم بالنسبة لي، وهي مساعدة الغير. إن أنت تساعد اللي حواليك أو تحاول تشرح لهم اللي انت تعرفه. الحتة دي بقى انت ممكن تكون فاكر ان انت لما تعملها هتكسب ثواب، وده طبعا اكيد دي النية الاولى للموضوع ده. وغير كده في ناس بتبقى بصلها ان يكون في مقابل مادي او مقابل معنوي. بس انا عايز اقول لك ان الموضوع ده ان انت تشرح للناس الحاجات اللي انت تعرفها حتى لو قليلة، ده هينمي مهارتك في الحاجات دي بشكل انت مش متخيله. يعني انا شخصيا عايز اقول لك ان اكتر الحاجات اللي نمت خبراتي في مجال الجرافيك ان انا بدأت اشرحه. قبل ما اشرحه كان حاجة، ولما بدأت اشرحه بقى حاجة تانية خالص. مش شرط ان انت تكون عارف كل حاجة في المجال عشان تقولها لغيرك. ممكن تكون في نقط معينة في المجال انت متمكن منها، لو نقلت النقط دي لغيرك وانت بتنقلها له هتلاقي معلوماتك عنها بتزيد لوحدها، مش هتعرف ازاي. انا شخصيا الموضوع ده غريب، يعني في معلومات وانا بنقلها للشخص كانت بتزيد، بفهمها اكتر وانا بنقلها له تقريبا، لان ساعتها مخك بيكون بيحاول يطلع اكتر نسبة استنتاجات على الموضوع عشان تعرف تنقلها لغيرك او يقدر ينقلها اللي قدامه بصورة كاملة. فده بيخليك تركز في حاجات انت اصلا ما كنتش مركز فيها. فحتة ان انت تنقل معلومة او تشرح حاجة لحد او تساعد حد في المجال، مش شرط تكون حتى بتعرف تشرح، يعني ان انت بس تساعده، تقول له دي بيتداس عليها كذا فبتعمل كذا. انت مع الوقت هتلاقي ان الموضوع ده بيعود عليك انت كمان بالنفع، طبعا بعيدا طبعا عن ثوابه وبعيدا عن حاجات كتير جدا، هتلاقيه بيعود عليك بخبرة اسرع في المجال بتاعك، ويخليك محترف اكتر ومتمكن اكتر، وهيوصلك لحاجات انت مش هتبقى متخيل ان انت توصل لها عن طريق الموضوع ده. انا مجرب وعارف قد ايه ان انت تشرح لحد حاجة او تعلم لحد حاجة قد ايه بتنمي مهاراتك انت بشكل خاص. وبما ان رمضان داخل علينا فاحنا ممكن نستغل الموضوع ده ان احنا نبدأ نستخدم الجروب بتاعنا، جروب الصناعية للجرافيك ديزاين والتسويق الالكتروني، اللي هبقى سايب لكم اللينك بتاعه تحت في الديسكريبشن. انا فعلا بقالي كتير مش مهتم بالجروب، بس احنا ممكن نبدأ ننشطه في رمضان، ان احنا نبدأ الناس اللي عندها اي اسئلة تبدأ تعرضها، الناس اللي عاملة تصميمات تبدأ تعرضها، وعايز تجاوب منكم انتوا، يعني عايز الناس تبدأ تعلق على بعضها، يعني عايز الناس تبقى هي اللي بتساعد بعض. انا اكيد طبعا هبقى موجود وبساعد وبعلق وكل حاجة، بس انا عايز يكون انتوا ما بينكم وما بين بعض في تبادل للمساعدات وتبادل للمعارف، اللي عنده معلومة ينقلها للتاني، هتبقى في عملية كده تكامل ما بينكم وما بين بعض. وانا طبعا هبقى موجود معاكم ومشرف وبرد وكل حاجة، بس انا حابب كفايدة ليكم ان كل واحد فيكم يحاول على قد ما يقدر يساعد ويشرح الحاجة اللي هو عارفها. فكل واحد فيكم لو عنده حتى معلومة بسيطة او بدأ يحطها في بوست او يرد على حد محتاج يعرف المعلومة دي، ده هينمي اسرع من مستواكم وهيخليكم محتاجين تعرفوا اكتر عشان تعرفوا تساعدوا اكتر. فالحتة دي بتبقى مهمة، ان انت محتاج تعرف عشان تقول. فكل ما هتظهر قدامك معلومة هتحاول تعرفها عشان تبدأ تنقلها لغيرك وتبدأ توضحها لغيرك، هتلاقي نفسك حبيت الموضوع ده. فيا رب يكون الموضوع واصل لكم، ويا رب نقدر ننفذه بشكل حلو في رمضان ان شاء الله بإذن الله، ويكون في ما بيننا تبادل معلومات ومعارف بشكل كبير بإذن الله، ويكون ده في ميزان حسناتكم وحسناتنا يا رب. وإن شاء الله ده هيساهم في إن مستواكم يبقى أعلى بشكل سريع بإذن الله. يا رب تكون الحلقة دي عجبتكم، يا رب أكون دايما عند حسن ظنكم. متنسوش تعملوا لنا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس لو مش مفعلينه، واشوفكم في الحلقة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.